بسم الله الرحمن الرحيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس ويطهركم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان خلق
بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان